يا لها من أجواء هنا في استاد محمد بن زايد في العاصمة أبو ظبي. نعم، في أمسية لا شك أنها هي للتاريخ. نعم، هي مباراة ودية، ولكنها على مستوى الأهمية، على مستوى الحضور، على مستوى المنتخب القادم والمرشح الكبير للمنافسة على المونديال القادم. لا شك أنها هي مناسبة كبيرة بحضور الكبير ليونيل ميسي في أبو ظبي مرة أخرى، وهو الذي توج هنا في طبعا العاصمة أبو ظبي في بطولة كأس العالم للأندية عام 2009 مع برشلونة. تغير للظهير الأيسر أكونيا، هذه محاولة كرة تلعب ولكنها مرت للأمام. نحن اليوم ما قبلنا بالمناسبة قابلنا ألمانيا، منتخب ألمانيا طبعا في كأس ميسي في هذا المكان. الدقيقة الثامنة العرضية الخطيرة، مديدة كرة تلعب خطيرة للأرجنتين، ولكن برافو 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 شاهين عبد الرحمن في يوم ميلاده رقم 32 مواليد 16 نوفمبر. اليوم 16 نوفمبر. حلوة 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 حلوة. الله الله يا ولد، الله يا عبد الله، يا حارب عبد الله سهيل. الله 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 على الكرة. شوف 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 المرور، شوف السرعة، شوف ديبول في الكرة الماضية تذهب وتعود وتصل بلا خسارة. كرة تلعب وتصل لميسي عند خالد عيسى في الكرة الماضية. يحسب أيضا طبعا خليفة الحمادي أنه ما ترك ميسي. شوف هذه الكرة، هذه الكرة لما لعبت في هذا المكان هو يقنعك في لحظة من اللحظات أنه ممتاز. كرة فيها سرعة كبيرة الآن لمنتخب الإمارات من حارب عبد الله سهيل خارج الملعب. رمية تماس، لاعب خبير ولاعب شاب صغير 19 سنة أمام نيكولاس أوتا ميندي. الحذر، ميسي ميسي يرسلها ويسجل. الأرجنتين تسجل، الأرجنتين تسجل الهدف الأول من الفاريز. كانت لنا كانت لنا كانت لنا نعم، المحاولة الخطيرة كانت لنا، لكن من مرتدة نحن فتحنا الطريق. نحن طبعا المساحات الموجودة. الفاريز جوليان الفاريز مع جوارديولا في السيتي يسجل هدف الدولي الثالث في مباراة الدولية رقم 12. نعم، لعبت بهذه الصورة، التسلل غير موجود لأن الضرحاني وصلت إلى ميسي، نقلت للأمام والكرة إلى ضربة ركنية، إلى ضربة ركنية. أحد تصاريف السحر هو تنظيم الفوضى، والمحاولة مستمرة ولا زالت قائمة أيضا، والتسديد لصالح الأرجنتين تلعب عالية، إبعاد، تسديد. الله الله، دي ماريا دي ماريا دي ماريا. الجودة كما يجب أن تكون، الجودة الأرجنتينية، الجودة الكروية كما يجب أن تكون. نعم، الكرة لعبت أنخيل دي ماريا، هذا اللاعب الحاضر أكونيا، ماركوس أكونيا هو اللي جاب العرضية ظهير أيسر، لكن الجودة كما يجب أن تكون، الجودة كما يجب أن تكون. نعم، لعبت العرضية مع ليونيل ميسي. هذه كرة تلعب خطيرة وللأمام، ولكن طالت على ليونيل ميسي، طالت على ليونيل ميسي، وصلت عند خالد عيسى. وشوف هو دائما هكذا في لحظات يشعرك ليونيل انه خارج نطاق المباراة. محاولة المرور، ميسي ميسي يسدد واصطدت ووصلت الى خارج الملعب الى ضربة ركنية، الى ضربة ركنية. انا مؤمن يا ميسي ان الفصول 4 وستظل دوما 4. وسافات ضربة حرة مباشرة تلعب ولكنها بعيدة على مرمى خالد عيسى في اللقطة الماضية. طبعا الارجنتين المصنف الثالث عالميا بعد البرازيل وبعد بلجيكا. ومنتخب الإمارات الدولي كرة لعبت ونقلت وخطيرة وفرصة وهدف، هدف ثالث للأرجنتين، هدف ثالث للأرجنتين. وأنخيل دي ماريا، أنخيل دي ماريا نعم يقدم مباراة ممتازة. أنخيل دي ماريا ويسجل هنا الهدف الثالث للأرجنتين، الثاني الشخصي بالنسبة له. والآن وصل دي ماريا إلى 27 هدف. هذا اللي معذبنا في الشوط الأول. كرة تلعب للأمام وميسي يفكرون في ميسي، مرور، التسديد. الله الله، يسجل يسجل. وأنا قلت تسجيل الأهداف عند ميسي مثل شرب الفناجيل، مثل نعم نعم، هدف رابع للأرجنتين،
هدف رابع للأرجنتين على منتخب الإمارات الوطني داخل منطقة الجزاء. طريقة المراوغة بالمناسبة أخذ اثنين من لاعبتنا بلعبة واحدة. عينك على اللعبة الأخيرة بالمناسبة، واحد من أفضل لاعبتنا. الله الله، كان ممكن يدونها للتاريخ، كان ممكن يسجلها للتاريخ. كرة جميلة، خذ وهات، لكن حارب حارب حارب. هذا الشاب على أداء جيد في مباراة اليوم، خطيرة في الكرة الماضية، انطلاقة جميلة وهو أداء واثق من نفسه. والكرة تلعب تقدم بالفعل خواكين كوريا، لكن تعود لعبد الله بالإمارات. كرة تلعب عالية الآن وتصل سهلة جدا عند انطلاقة الآن للأمام، محاولة خطيرة والكرة ونسجل في مرمانا. نحن اللي سجلنا اعتقد في مرمانا. الهدف الخامس للمنتخب الأرجنتيني، الهدف الخامس للأرجنتين في مرمانا بعد مرور ربع ساعة. شوف سجلوا علينا الشوط الأول بعد 17 دقيقة، وسجلوا الآن هدفهم الأول في الشوط الثاني بعد الدقيقة رقم ربع ساعة، بعد 15 دقيقة. هل نحن اللي سجلنا في مرمانا أم سجل خواكين كوريا؟ هذه الكرة من أبي بول في الكرة الماضية، وهنا المحاولة نعم سجلها لاعب خواكين كوريا. الله، حلوة حلوة، هدف. أوهو، كان ممكن تسجل، كان ممكن تسجل يا كايو. كلهم يلعبون في اوروبا العربيه الخطيره في الكرات الماضيه في استراليا 2014 المركز الثالث، وبالتالي كل حلوه حلوه تكمل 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 تكمل. الله الله، كان ممكن جدا نسجل لعبه ليما، لعبه ليما في الكرات الماضيه. نحن نصل وكملوا المباراة والكرة تلعب لميسي، لكن اليوم نضيع كرات كانت لنا. وتسديدة من جانب ميسي خارج أرضيته، خارج أرض الملعب، ما قاله إيتو طبعا. وأخيرا عرفت سر خلطة الأعشاب الهندية اللي هتخلي شعرك للركب، هتمنع تساقط الشعر وهتمنع القشرة من الشعر وهتخلي الشعر ناعم زي الحرير وكثيف زي الباروكة. حاجة كده لا قوة إلا بالله، ما شاء الله. زي ما انتوا شايفين زيت الأسود ده بجد حاجة كده خرافية، هيخلي شعرك مفيش منه اتنين. ما شاء الله، شعرك وشعر بناتك هيبقى للركب، حاجة كده ما شاء الله. ريحته كمان تحفة جدا. بنعمله ونخمره لمدة أسبوع أو 10 أيام، وبعد كده بنصفيه وبنستخدمه من مرة لمرتين في الأسبوع. بنعمل بيه حمام زيت. لو عايزين تعرفوا مكونات الزيت الأسود ده بجد حاجة كده تحفة، لايك وشير للفيديو عشان انزل لكم بالطريقة على طول. والزيت ده بجد وعن تجربة بينعم الشعر جدا جدا، وبيمنع تساقط الشعر، وكمان بيمنع القشرة والهيشان، بيقضي عليه تماما، وكمان بيقضي على التقصف، بيخلي الشعر طويل وناعم وكثيف، وحاجة كده ما شاء الله.